كلهم. هذا الاحتلال يا عم، هذا الاحتلال. ولا شو مأثر عليه هذا؟ مأثر عليه شو؟ بس هي حارة كلوب، حارة كلوب شو؟ ربنا كيف يكشفهم؟ لازم يعملوا هيك عشان ربنا يكشفهم. طالع شجر بسبح. دولك.